سبيتسناز رجال روس تسمع بهم خير من أن تلتقي بهم أو تراهم. وحدة القوات الخاصة الروسية. كلما ضاقت على جيش بوتين في مكان ظهر من أسموهم يوما الوحوش الحمر ليفرجوا كربة سيد الكرملين. هي قوات سبيتسناز الروسية الخاصة التي سيتذكرها الأوكران والعالم كثيرا، ربما ليس بالخير ولكن بكل تأكيد سيمر وقت طويل قبل أن ينسى العالم وحوشا لما استعصى مصنع أزوفستال للحديد والصلب في ماريوبول على طيران وصواريخ جيش روسيا. بعد أن صمد آخر جنود القوات الأوكرانية في المدينة، جاء الحل برجال سبيتسناز الذين نفذوا إنزالا داخل المصنع ولم يتركوا حجرا على حجر ولا بشرا يفكر بغير الاستسلام والتلويح بيدين عاريتين. وفي كل جيب بأوكرانيا تنتهي فيه الحلول يكون رجال سبيتسناز هم الحل لإنهاء هذه المهمة. وحتى قبل غزو روسيا لأوكرانيا لم يجد حلف الناتو طريقة أبلغ للتدليل من أن بوتين اقترب كثيرا من الحرب من أن يكشف ضم روسيا وحدة خاصة من سبيتسناز قوامها 1000 جندي على الحدود الروسية الأوكرانية من أصل نحو 15,000 مقاتل يشكلون قوات سبيتسناز هم الأشرس في روسيا وربما في كل جيوش العالم. كما أن هذه القوات التي كان يرابط بعضها بمواقع دائمة في بيلاروسيا وبعضها الآخر داخل أوكرانيا بالفعل يحضر لحرب بوتين من الداخل، كانت رأس الحربة بسيطرة موسكو على شبه جزيرة القرم في عام 2014. ومن المفارقة أن بوتين يسمي أعضاء سبيتسناز الأشخاص أو القوات المهذبة، وإذا أردت أن تعرفهم في روسيا فهم رجال أقرب للعمالقة لا يرتدون أي شارات على زيهم الرسمي ولا يخلعون في أي معركة أو مهمة الأقنعة السوداء لإخفاء هويتهم. فمن هي هذه القوات؟ ومن أين بدأت؟ وكيف انتهت بكل هذه القوة؟ من ستالين لبوتين. اليوم يمكن تعريف القوات الخاصة الروسية سبيتسناز بأنها من أقوى القوات الخاصة في العالم، فهي معروفة بشدة بأسها بفضل المعايير القاسية جدا في تدريبها وبراعتها الشديدة في ساحات القتال. وترجمة الاسم حرفيا تعني قوة المهام الخاصة، ويبلغ قوامها 15,000 فرد، وتعمل تحت قيادة وكالة المخابرات العسكرية، وفي كثير من الأحيان تأتمر بأمر الرئيس الروسي بوتين مباشرة. لكن ما قد لا يعرفه كثيرون أنها ليست وحدة حديثة العهد ابتدعها بوتين، بل إن اسم سبيتسناز هو ذاته كان يطلق على القوات الخاصة التابعة للقوات السوفيتية سابقا وحتى قبلها، إذ نشأ مفهوم سبيتسناز في الحرب العالمية الأولى عندما كانت هناك فرقة من الجيش الروسي القيصري حينها تسمى النخبة، ومكلفة بالعمل ضمن الخط الخلفي للعدو لتعيث به فسادا وتخرب أي مكان تطأه أقدام جنود هذه النخبة. وبحسب المراجع العسكرية للحرب العالمية الأولى بدأت قوات النخبة الروسية ب300 جندي جلهم من جماعة كوساك العرقية، وكانت هذه القوات الخاصة قادرة على التحدث بلغات متعددة لاستجواب السجناء، وتحمل بنادق ألمانية الصنع للاندماج بشكل أفضل مع العدو. وفي الحرب العالمية الثانية استمرت قوات النخبة للعمل بالمبدأ ذاته الذي عملت به في الحرب العالمية الأولى، لكن هذه المرة مع نظام مختلف هو النظام الشيوعي للاتحاد السوفيتي، ما جعل كثيرين يطلقون على وحدة القوات السوفيتية الخاصة اسم الوحوش الحمر. وفي عام 1952 أعطى زعيم الاتحاد السوفيتي حينها جوزيف ستالين مهمة خاصة لقوات النخبة تستهدف تخريب الطاقة النووية لمفاعلات أمريكية. وبحلول عام 1962 كان لدى الاتحاد السوفيتي 5 كتائب من سبيتسناز، إلا أن الاسم لم يطلق رسميا حتى عام 1974 عندما تم تشكيل القوات الخاصة السوفيتية تحت اسم سبيتسناز.
ومع حلول عام 1979 تم توسيع نطاق واجبات سبيتسناز لتشمل تنفيذ الاغتيالات وتصفية قيادات دول أعداء للسوفيات، إضافة للهجمات على المنشآت العسكرية الحيوية وتخريب محطات توليد الطاقة النووية والقواعد الجوية. وخلال غزو الاتحاد السوفيتي لأفغانستان لعبت سبيتسناز دورا رئيسيا، وفي عهد بوتين تعيش هذه القوات المرحلة الذهبية لها، إذ أعاد الرئيس الروسي إحياءها وجعلها أحد أقوى القوات الخاصة على وجه الأرض. وقد ظهر أفراد من هذه القوة الخطيرة خلال الحرب في الشيشان وسوريا، قبل أن يشكلوا رأس الحربة في السيطرة على غزو شبه جزيرة القرم والاستيلاء على البرلمان وانتخاب رئيس للوزراء والتسلل للمقر العسكري الأوكراني. واليوم لم تختلف مهامهم في حرب أوكرانيا، فهم من يخوضون المعارك الأشد خطراً ويدربون ويقودون المقاتلين الانفصاليين الموالين لروسيا خلال المعارك الشرسة التي تدور ضمن الخطوط الخلفية. صنع في جهنم. تجمع المصادر العسكرية على أن أفراد قوات سبيتسناز يتلقون تدريبا شاقا يبدأ بكيفية القتل باستخدام الأغراض الخفيفة أو مصارعة الكلاب الشرسة المسعورة حتى الموت، ما يجعل مجرد التفكير بالانضمام إلى هذه القوة محنة مروعة. لكن هذه القوات الروسية الخاصة لا تترك شيئا للصدفة، حيث يجري اختيار عناصر سبيتسناز من الرياضيين المحترفين والمتفوقين في ألعاب القوى أو الرياضات القتالية، إضافة إلى عناصر يمكن اختيارها من أكاديمية جهاز الأمن الفيدرالي، مع بقاء إمكانية ضم ضباط من مختلف قطاعات الجيش الأخرى حال أظهروا نتائج متقدمة في امتحان خاص بسبيتسناز. ومن أجل مجرد الانضمام لهذه القوات الخاصة الروسية يجب اجتياز امتحانات وتدريبات أولها اختبار اللياقة البدنية، حيث يجب على من يريد الانتساب لهذه القوات الجري لمسافة 5 أميال عبر تضاريس وعرة، مع التعرض لرمي بالقنابل الدخانية والذخيرة الحية. كما تشمل تدريبات القبول اختبار الأسلحة والذخيرة قبل مباريات القتال المرعبة التي يطلق عليها اسم 12 دقيقة من الجحيم. ومن أشرس التدريبات التي يجب على عناصر الفرقة خوضها تحديات على غرار ما كان يحدث بالقرون الوسطى، حيث يسلم المجندون مجرفة فقط قبل حبسهم في غرفة مع كلب مسعور ويطلب منهم قتله. كما يتدرب جنود الفرقة على نوع من أنواع القتال يسمى السامبو، وهو شكل شرس من قتال الشوارع، بحيث يتلقى المجندون تدريبا على استخدام أي شيء لقتل عدوهم، بدءا من الزجاجات المكسورة إلى لافتات الشوارع. وتشهد تدريبات سبيتسناز على الفنون القتالية استخدام أسلحة بيضاء حقيقية خلال اختبارات الأسلحة. كما يتطلب من كل جندي في هذه القوات إظهار مهاراته باستخدام قاذفة قنابل يدوية مضادة للدبابات وبنادق AK-74 وبنادق قنص ومسدسات. وبحسب تقارير إعلامية فإن جميع عناصر هذه الوحدة متخصصون في الاستخبارات والتخطيط والتنفيذ، بحيث يكون كل عنصر من قوات النخبة قادرا على التصرف بمفرده، ما يعني أن كل مقاتل يجب ألا يتقن فقط الكثير من اللغات، بل عليه معرفة اللهجات أيضا. كما أن معدات هذه الوحدة المتطورة جدا والخفيفة سهلة الحمل اليوم تمكنها من العمل بكل أريحية في أي مكان، خاصة في ظل استمرار تحديث تقنياتها وتكتيكاتها واستراتيجياتها دوما. وفي النهاية يصف كثير من مقاتلي قوات سبيتسناز الوضع فيها بأنها مكان لا يمكن القول فيه لا أستطيع أو أنا متعب، بل مكان يجب أن تقول فيه أنا ذئب ولد من نار الجحيم.